هي 100%. مروان مروان oui. مروان. نعم خالد. بغيت اخويا. الوالدة مالها؟ كما واقع شي حاجة؟ لا ما واقع والو. الوالدة بغيت شي مشطه قال شعري هاد الزغبه هادي مبغاش تقاد، انا كنقادها هكا وكترجع هنايا، ما عرفتش علاش. لا حول ولا قوة الا بالله. فيقه من الناس. سير اخي واسي محمد. اش باغي خالد اصاحبي؟ خلينا الصباح باغي نبكي. سير اصاحبي من ساعة اخرى. ما كتخممش عليا. كبير ولا مال؟ بغينا غير مشطه اصاحبي، باك معصب. شحال الساعة؟ باقي الحال انت ناسي. قيحان اي حاجة. تصبح اسيدي مجبد رجليك فوق الناموسيه كيتين. انا نخرج نضرب تمام. سير اصاحبي ما تسخطنيش. واش خدام؟ واش كتاكل؟ ها؟ واش كتاكل؟ خبز. واش كتشرب؟ الماء. وهداك الشيء منين كيجي؟ كيجي من حول ولا قوة عند الله سبحانه. oui راه من عند الله. وسير تنعس اخويا خالد ونعس الشيطان. واش بزاتك؟ تا الصباح اسيدي راه المشطه تلقاها في الطواليت. واش المشطه عندي انا هنا؟ المشطه راه كاينه في الطواليت اسيدي. كاين. كنت حشم شوية، كنت حشم الشمس طيب. نسيت حكي انت راك مشوش. مشكلة معايا. صافي سير سير تنعس. سير اصاحبي بدل ساعة سير انا نمشي. فيقتيني تفاك انا نمشي انا نمشي. السباحة ولله ما عادش بوك العقل. مشكلة كحلايه. المشطه كنقلب عليها ما لقيتهاش. سبحان الله العظيم. عندك انت عارفك غادي تعاود دق. حسيت بك انا غتمشي تدخل بيت كذا. جيت عندك. سير اصاحبي سير اصاحبي بدل ساعة اخرى. مشكلة كحلايه تيتبعوا البلا. ها هي لقيتها لقيتها. ها هي. وسير مشط بها. ولا ما فهمتش انا منين جابتك هاد امي هادي. ما عرفتش ملي كانت كتولدك فين كانت كتفكر. مشكلة مع هذا. انا شكون كان كيدق؟ بصح ديال خالد جاو فيقني طير عليا النعاس. هذاك شي نهار غنلقاه هنا فوق الناموسيه. هذاك واش تسطى ولا مالو؟ انت مالو غير الهبال كيجي حتى الليل. ما فهمتش دق عليا مالك مروان. واحد الزغيبه ما بغاش ترجع لبلاصه خاصني نمشطها. وهذا ما تضربوش لاصقوا مع الحيط. داك الساعة جبد وحس البول راس كامل كاع. حنا نحيدو ليه كاع الزغب اللي كندير ليه. الله يهديك. راه تقولي ليه الشوي يقول لك كره. هاد صارت امك الا اليوم دق الباب باش يضحك معاك، غدا ولا بعد غدا غيحل الباب وغيجي يقتلك. هذاك راه مرفوع عليه القلم. ماشي قلتيها مرفوع عليه القلم. ورجوع السيد كون عنده العقل غيجي يدق ويقول باغي مشطه. دوي علينا وجي علينا احبيبي. ها زماني ها تاج راسي. راه امك ما دايرة فيها ما يصلاح. نشد الدري تعالج. راه غدا ولا بعد غدا كيديروا الكوارث. ومنال هادشي اللي كتقولي راه هو اللي خصو يكون. ولكن هاد الهضرة تقولها مع الباب غتضاربي معاها. انا نضارب معاها. انا ما قالتش عليها. انا ما قالتش عليها. ندوي انا غامرت ولده وبرانيه واللي قلتها ما غيعجبهاش الحال. اما الا دويتي انت ودخلتي غيكون حل. غيكون حل. اش من حل في الحلول غيكون بالنسبة لك؟ ها شي خالد مسكين داكشي اللي عطاه الله ملي تزاد هو الحال هكا حلوة. عنده الدماغ طاير ليه والوالدة عزيز عليها. يعني اي حاجة غنقولها لها من تجاه خالد غتنقدوا ليا. لا هما كنسيس معاه. المعزه كتكون في بلاصة والمرض في بلاصة اخرى. واخا خويا طاح الحك وصاب غطا. حنا غنسكتو غدا وبعد غدا. لا دار شي كارثة برا ولا ضارب شي واحد قاتل شي واحد اش غتقول لي؟ لا لا هذيك الدرجة راه ملي كتجي الحالة يا كتجي بالضحك يا كتجي بشي حاجة قبيحة. ودي الصباح ويفتح صباح الصباح وندوي مع الوالدة. سير تنعسي سير تنعسي. انا مقري والو نمشي للخدمة. خليها على الله. فيقني موبايل طير عليا النعاس. ليش ما ديماكيتش وجي نمشي نديماكي وجي عاد نعس. انا خير. انت واش بغيتي شي جنون يركبوك؟ نعسه بمكياجك؟ مالي انايا ما مجوشاش باش يركبني الجن. ولا لا ولا تحيدي المكياج ونعسي. حملك الوالدة انت تزيدي. وا خالد خالد اجا وليدي ودخلنا عليك والله. شحال في الساعة هادي 11 الليل وخوك داخل مسكين مع الجوج وخليه ينعس. انت ما تنعس ما تخليه اللي ينعس. ما خويا ومشيتي كتدقدق عليه في بيتو. مشيت ندق عليه الصراحة. وعلاش؟ ها اش باغي المشطه؟ اش باغي نصاوب شعري باش نعس موقص. يا وليدي مالك غتدخل عليك جنيه؟ لا بحال والو. داك النهار امي حلمت بانني في واحد العرس ولابسها الشهر. اليوم ان شاء الله نلبس السروال ونلبس القميجه ونكون موجد. باش غتعرض لكم بوكس. ايه ما باقيش تدخل على خوك البيت، راه مجوج، راه عيب تدخل عليه هو ومرتو البيت. نسيت انا يا امي، كان نسى كيسحب ليا كاين عندنا. يعني عندنا اخوك هذاك وخدام الليلة وليدي ويمشي مع الجوج الليل، والله يرضي عليك شوية نقص شوية. انتي علاش باقا فايقه حتى لدابا؟ وتتنعس انت، على ننعسو ولا لا؟ ما نعستك وسمعتك تشخر شخرك العلا راه ما نعس وليدي. ما نخدمش على عساس انا حدا الطوموبيلات نديرهم الباب. خدامه عساس عليك التغنيت. ما خدمتش انا معاك. يا ربي تصبرني. نوض وليدي تنعس، نوض نوض جيب لي ال sachet ديال الدواء نعطيك دواك تشربو تعالى تنعس. نوض خليني حتى انا نعس راه ضرني راسي. باقي الحال امي انا راه كنوض. ويلي راه خوك خدام وتنعس راه 11 الليل هادي. خدامي نعس انا ما باغيش نعس. يا نمشيو نجيبو انا شي دوره. فين؟ ما عرفتش فين صراحة، فين كيمشيو دابا في الليل؟ يا وليدي انا مزوقه فيك، نوض تنعس، نوض جيب دواك تشربو يلا باش نعس. يلا خليني حتى نعس شوية. في امي ما تبقايش تغوتي عليا، راه ما كيتغوتي عليا انايا راه ما كنكونش مزيان. مسكين خصك تتعامل معايا غير بشوية. وانا هادشي كاع كله معاملة معاك على بشوية، هادشي كاع كله وليدي ما قدكش. ونوض حبيبي كويتي الله يعطيك الرضا، جيب الدواء وتعال. بوكس انا داير الريحة ولي الفن تا وي ما كاينش احسن منك. عرفتي شي وحده تصعد فيا في الحلم وجيبها معايا نتزوج بيها. صافي مزيان هادشي ما درتي. واش عرا راه ليا الدواء وليدي وتعالى. السلام عرفت فينا هو يشرب دواء. بنيتي باقا فايقه ستي. تعالي بنيتي تعالي. خالتي ولدك خلى شي حد ينعس؟ ولدك راه ما كيعرف خصوصية ما كيعرف نعاس. وبنيتي سمحي لي الله يرضي عليكم مسحيها فيا انا الله يعطيك الصحة. خالتي واش تيجفاف؟ هو راني وليت جفاف على اخر ايام مع ولدي خالي. سيري ديري للدري شي حل. اش غنقتلنا؟ اش غندير ليها بنيتي؟ دير السبيطار تيدوكو لي شي براو ينعسو. راه كيتكرفصوا عليها بنيتي، ملي كيفيق يولي بحال الجن عجمل وحارك. واخ وهاد الحنينه ديالك ثانيا وتنهار اللي حان سيدي ربي ما عندي ما غندير بنيتي، راه ولدي وعزيز عليا، راه مقطر ليا من العقل، ما كنبغيش نمشي نتكرفص في السبيطارات. اما مالي انا ما معذباش، راني معذبة انا نبقى سهرانة تا وكان ينعس ويديه النعاس. اخوتي راه كنتي معذبة وحنا معذبين ومعذبين جملة، ولا كان ولدك راه داير ما بغا، حنا ما كنتشفاو في حتى حد، ولكن راه بزاف راه دوي علينا وجي علينا والله. راه هجر العافية، راه حنا عينا، راه درنا خاطر دوينا ولدك. واش خدي ما ديش عليك، وكان عندو العقل بنيتي غيديرها، مالي انا ما كنجندق، ولكن ما عندو عقل بنيتي الله يرضي عليك. علاش مول الحانوت حاط قدامو شي بسات مشيتي طيرتي ليه الباكيه وتجري بها؟ واش غنديرو؟ طلع مول الحانوت يحيح، كل ما مروان فراها معاه وقال لي راه السيد مريض، فين غادي نوليو؟ يا الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا خالتي كنصحك لوجه الله، الا بقيتي تابعه الكبده وتابعه خالد راه غيخرجوا عليك وغتولي في شي مصيبة وتقولي كاع مرت ولدي. انا راه واخا هكا كنبقى بعيدة على قبل المشاكل، انا عارفه هادشي فيه المشاكل. راه شحال من واحد مسطي ومو كنتحن فيه نهار قطع لمو راسه وخرج يدور بيه في الزناقي، هادي راه كاينه وانت عارفاها. مولاي ما كيخلعتيني، راه قريبه لدارك القديمة وما كيخلعتيني بنيتي. ماشي كنخلعك، كنقول لك الصراحة، اللي مريض مريض واللي صحيح راه صحيح. واخا سيري بنتي سيري، انا غنمشي نعطيه دواه وينعس، خاصني ضروري نشوفو لي شي طبيب. اش غادي ندير؟ لا اله الا الله.